السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مطبخ أم عدلان وأم كوثر. اليوم أم كوثر جاتكم ب tarte عيد ميلاد ابني. اليوم ابني دار 21 سنة، نقول له عيد ميلاد سعيد والعقوبة إن شاء الله 100 سنة. البنات هذه la tarte راح تلقاوها في قناتي الجديدة اسمها مطبخي في بيتي. اللي حبت تشوف التفاصيل تاع la tarte هذه وتشوف l'anniversaire تاع الابن تاعي راح تلقاوها ان شاء الله في قناتي الجديدة مطبخي في بيتي. نتمنى منكم البنات تدخلوا وتشوفوها، نتمنى نكون خفيفة عليكم ان شاء الله، ونخليكم البنات مع بعض اللقطات، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ليلى وصلت على نبي.